النشر والتوزيع الشبكي حسين البهادلي، ميسان، شارع التربية. رادون وأبد. باعون وانا المبيع، عرب وروح جدفية، ورادون وابد ما اصير لحوق العبيدية. باعون وابد ما بيع، نقطة تستحب قصتي واتحزم بغيرة مني، حشم ابن اختي عاشق والعشق مو عيب، تسمع نصاحتي يصير مسدن القطان من يعشق لبني. باعاني وبد ما بيع، باعاني وبد ما بيع، عرب وروح جلفية، ورادوني وبد ما اصير لا حوق العبيشية. باعوني وبد ما بيع، نقطة مستحب قصتي الضاوي، وتحزم بغيرة هور مني، حشم ابن اختي عاشق والعشق مو عيب، خل تسمعني صاحبتي يصير مسدن القطان من يعشق لبني. رادوني وابد ما اصير، ما متحني ما اتزوج، ما يشبكني يا هجان، بس بالمستحى شبك. سمعوا البيت، شوفوا غيرة العباس حتى لسانه ظل يعرج. رادوني وابد ما اصير، ما متعلم اتلوك، ما يشبكني يا حجان، بس بالمستحى الشبك. شوفوا غيرة العباس حتى لسانه ظل يعرق، دليل وياخذ الرجال زلمة على شخصية. عربوا بالقصب صليت وانا المشبجد فيته، ومو شارع لابو الزمير قام يذبها سليته. يا عم اللي يريد يصير مو يزمط بحاجيته، الحر من نجم حسين ما كانت حاجيته. ظنتهم عصيرا ديل، هاي شلون اسويها وانا اعرف القاع تموت من تكثر مستحيها. يا المكشف بنات الناس بحكيك كافي غطيها، وقتنا هاد وقت الموت مو همبله وخوشيه. رادوني اصير مديل واتستر على الطيحة، رادوني اصير مذيل واتستر على الصيحة، ورادوني الاغم وياي. ورادوني الاغم وياي وانا الاغم ما صيحة، اذا صدام ابنه يصير ما نحتب على صبيحة. اذا صدام ابنه يصير ما نعتب على صبيحة، صدام ابنه يصير ما نعتب على صبيحة، يظل بغيرته المعتوب وبروح. محبتنا. بس هذين الاثنين رحم الله والديكم. ربي لا تعطيني سلطة. اسمع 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 اسمع. ربي لا تعطيني سلطة، خاف ابوق من اليتيمة، خاف اروح المكة باشر وارجع اسمع يا حريمة. ربي لا تعطيني سلطة، خاف ابوق من اليتيمة، خاف اروح المكة باكر وارجع اسمع يا حريمة. ربي لا تعطيني سلطة. لولا صوتكم رحم الله والديكم. تعطيني سلطة خدمتك ابو مروان. خاف ابوق من اليتيمة، خاف اروح المكة باكر وارجع اسمع يا حريمة. ربي لا تعطيني سلطة، خاف ابوق من الفقير، خاف ابوق انشيلة امي وينعدم بي الضمير، خاف اطب بيت اليتامى وتدني نفسي على الحصير، ومن اشوفن حرمة غلي الصوت المتيه حريمة. خاف اروح المكة باكر واكل اموال الشهيد، واليتيم هدومه خرقه وابني يكشخ بالجديد. ربي ربي وين القى وادم تشبه الشيخ المفيد، وفي الظليمه اليوم صارت نامت بستها الظليمه. رب فدوى بعد عني هيك خلينا اشكرك، خاف من نركب للقزز ما احمدك واشكرك. المهم خاطو سبحتي وما علي بمحضرك، المهم يم الجماعة وباكر نسوي الوليمة. ربي ما اريد ان السلطة، خاف الطخ معدني وانا متجنس عراق وزحمة صيرا اردني. رب الطين لقمة، رب فدوى الطين لقمة حتى اكل ابني، حتى عمري يصير راحة وما اخلص الا بجريمة. ابتلينا يا علي، ابتلينا يا علي، وصل الوطن هيته، وحتى البلحش تقصوها شهريته. راح باسم، ابتلينا يا علي وصار الوطن هيته، وحتى البلحش تقصوها شهريته. مطمر عالسواتر والسهر والضيم، وابن الفايخة يهف على جمريته. قصوا راتبه وقالوا له ظلم مطلوب، تقشف الوطن باقوها ماليته. ادخلك يا علي رجعنا قنبر يوم، بل كتب الحكومة تفيد شرعيته. قضاها البرلمان ويانا بس تصويت، وما ندري وقت يوقف بتصويته. كان بلا غطا هسه لو ساده فلوس حمايه وكاميرات وخادم ببيته. هذاك ابن اليتيم، هذاك ابن الشهيد يبيع علاقات، وابن البرلمان بدبي عصريته. هذاك ابن الشهيد. شوية صبر صبر صبر، لا تضوجوا، صبر صبر، سكتوا. يبيع لاقات وابن البرلمان بدبي عصريته، صوب بالحشد ما واحد يمر بيه، بس ابن السياسي هواي لوقيته، والنوب المصيبة بالعناية ينام فوق المرض ما لنهيبه خرجيته. بعد هو ما قضت لما يموت ردود اللي يكتب له وفا يطلب كرامته. قبل كان الطبيب تروح له بدينار، هسه 15 سووها كشفيته. قل لي الفقير مني تمرض، قل لي وين يروح؟ لازم على العلاج يبيع كميته، ولو كمية ماكو بس شكر موجود. ولو كمية ماكو بس شكر موجود. رئيس الدولة هذا شلون سويته؟ كمية ماكو بعدني وين وراها بس شكر موجود. رئيس الدولة هذا شلون سويت؟ دخيلك يا علي حتى المعلم قام إذا طق له طالب ينهجم بيته، قدام المدرس قاموا يدخنون والطالب يحط على الرحلة باكيته. فانك لو حكيت ايش حدك تحاكي، تجيك قوامة عمي شلون حاكيته. من قام الصدر قالوا علي من ليش ايش عنده مقتدى والدولة حاميته. عم من الصدر من قام مو بطران، بس شاف الوطن كثرة وحراميته. انا احب اكثر من امي وابوي، وهيك حب وياك لا ابعد مدى. انت من تنساني والعباس الوي، وانظر الحسبات بيا محشده. انا قافل عالصدر شعلي بخوي، وحتى دم مسودن بحب مقتدى. هسه انا انجازي كملته، بعد خلونا نتوجه على الجماعة ابو مروان الجماعة.